في معلومة مستحيل كنت تعرفها قبل كده. المؤرخ اليوناني هيرودوت قال جملة شهيرة جدا عن الفرس: لا التلج ولا المطر ولا الليل ولا الظلام يمنعهم عن إكمال مهمتهم. وده كان أصل الشعار اللي بعد كده استخدمه البريد الأمريكي. يعني البريد الأمريكي استلهم الشعار بتاعه من الفرس من 2500 سنة. الفرس عملوا نظام من 2500 سنة يوصل الرسالة في أيام بدل شهور، وأنت لسه الأوردر بتاعك من شيء لسه ما وصلش. بس استنى، العبقرية الحقيقية ما كانتش في الطريق نفسه، كانت في طريقة تصميمه. الفرس فهموا حاجة خطيرة جدا: الطريق مش لازم يعدي من أقصر مسافة، لازم يعدي من أذكى مسار. فكانوا بيختاروا مناطق عالية ضد الفيضانات، مسارات قريبة من مصادر المية، وأماكن تسمح بمراقبة الجيوش، ممرات بين الجبال تتحكم في التجارة. يعني طريق كان سلاح سياسي وعسكري متخفي على شكل طريق صف. وفي بعض الأماكن كان الطريق مرصوف بحجارة ضخمة ومتثبتة بطريقة هندسية تخليه يتحمل الخيل والعربات لسنين طويلة. وفي أجزاء كان فيها قنوات تصريف مياه جانبية، أيوة تصريف مياه، من أكتر من 2500 سنة. الطريق ده كان هو السبب الحقيقي إن الإمبراطورية الإخمينية قدرت تسيطر على أراضي ضخمة. بس إزاي؟